أحد الأصدقاء قبل أيام كتب لي كالتالي: هلأ أنت شيخ ولا إنسان عادي ولا شو ترتيبك؟ يعني أنت بتروح بتقرأ قرآن وبتصور لنا ليش؟ جاوبته بس الجواب مش مبين، إنه إن شاء الله رح أرد عليك في الأيام القريبة. كتب لي: ماشي، ناطر منك فيديو توضح لنا لأني احترت صراحة، ما عرفتك فلوجر ولا داعية ولا مقرئ قرآن. خليكم معي عشان نرد على محمد ونعرف هل أنا شيخ ولا فلوجر ولا مقرئ قرآن ولا شو ترتيبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لأول مرة بتشوفني فأنا حسان بدران. علشان تعرف أنا مين وشو أنا وإيش بقدم، اعمل جولة صغيرة في القناة، إن شاء الله إنها بتعجبك وأنا على يقين إنها راح تعجبك. صديق القناة محمد الحلبي سأل: أنت شيخ ولا إنسان عادي ولا شو ترتيبك؟ شوف يا محمد، بدي أجاوبك. أولا واضح إنك أنت إنسان طيب جدا جدا، وعندنا بالفلسطيني بنقول اللي في قلبه على راس لسانه، فهيك أنت شو ترتيبك؟ شيخ ولا شو قصتك؟ تمام، كالتالي. السؤال خلينا نقسمه لثلاث أقسام. القسم الأول اللي هو أنت شيخ ولا إنسان عادي ولا شو ترتيبك؟ القسم الثاني إنه ليش بتقرأ قرآن وبتصور لنا؟ القسم الثالث أنت شو تصنيفك؟ أنت فلوجر ولا داعية ولا مقرئ قرآن؟ هاي ثلاث أقسام. خلينا نقسمهم كالتالي. نبدأ من قضية ليش، يعني السؤال اللي بالنص، ليش بتروح بتقرأ قرآن وبتصور لنا؟ وبعدين راح نجاوب على موضوع انت شيخ ولا انسان عادي ولا شو ترتيبك؟ وفي الاخر بدنا نعرف انا شو بعمل، انا فلوجر ولا داعي ولا مقرئ قرآن او قارئ قرآن اللي هو قصدها. وبالنسبة لي اهم شيء بهم المتابع هو يعرف انا ايش تصنيفي، صح؟ ففي اخر الفيديو راح اقول لكم بالضبط انا ايش تصنيفي ومين انا فيهم. نبدأ في القسم الاول من السؤال. وعلى فكرة يا محمد، انا جدا سعيد في السؤال ومبسوط فيه لأبعد حد، وكنت أنتظره علشان أنا أوضح هاي النقطة، فبارك الله فيك وشكرا على السؤال. منتبه يا محمد، سؤالك شوي في بعض الغرابة. كيف بعض الغرابة؟ تخيل أنا وإنت قاعدين هيك في مكان، فأجا واحد سألني أو سألك أنت شيخ ولا إنسان عادي؟ مباشرة إيش بيجي في البال؟ يعني السؤال إيش يعني شيخ؟ يعني الشيخ مش إنسان عادي؟ يعني هذا شيخ وهذا إنسان عادي، معناتها في فرق. ما هو لو ما كان فرق ما قلنا هذا وهذا، صح؟ أنا أقول لك من هنا بعد يا محمد. كل ما بقول يا محمد ما قصدي محمد الحلبي نفسه، ولكن قصدي كلنا مع بعضنا أو إلى الجميع بحكي، ولكن هو اللي سأل السؤال فبتوجه له. يا محمد، الدنيا صارت غريبة. السؤال ما نبع من فراغ عندك، فعلا المجتمع هيك عمل، وفعلا مع الأسف كثير من الناس بتعاملها وأسلوبها أدت إنه نفكر بهاي الطريقة. أصبح الإنسان أول ما يصلي ركعتين الناس تبدأ تناديه يا شيخ فلان، يا شيخ حسان، يا شيخ محمد، يا شيخ إبراهيم. يا أخي بعده يا دوب بيعرف يتوضأ، ولكن معنى كلمة بصلي أو بقرأ آية ثنتين من القرآن فمعناتها صار شيخ. تأتي نقول كالتالي. أولا، لغة ما معنى كلمة شيخ؟ في اللغة العربية لو جينا سألنا ما معنى كلمة شيخ؟ شيخ هو الرجل الطاعن في السن، خلصت. والله لغة انتهينا، الرجل كبير في السن الطاعن في السن. طيب أنط لك شوي، شكلي كبير في السن لهالدرجة؟ يعني كبير في السن، بس شكلي لهالدرجة كبير في السن طاعن في السن شيخ؟ لا. طب إيش اللي صار؟ ننجت هاي الكلمة. في شيء اسمه لغة، في شيء اسمه اصطلاحا. اصطلاحا ما هو ما اصطلح عليه الناس، يعني ما اتفق عليه الناس أو خلص صار دارج. شيخ هي اصطلاحا للإنسان الغزير العلم أو الراسخ في العلم، هذا هو الشيخ. فأصبح ما في حاجة أنه يكون كبير في السن في زماننا، ولكن لازم يكون صاحب علم ووقار وورع. والشيخ هو الإنسان حقيقة، يعني أنا بنظري أنا أبجل الشيخ، أي شيخ عالم في الدين، أي إنسان زاهد عابد، أنا يعني أجلهم وأحترمهم. ولكن صار نقطة، تسمع محمد كثير ناس بتقول لك بقى منش خيا ولا بشيخ، أنا عذرا على اللي دا أقوله ينعن أبو أحسن لحية. ليه هيك؟ تعرف ليش يا محمد؟ لأننا صرنا نقول لكل واحد شيخ. شيخ حسان. ليه؟ لأنه بصلي. طيب بعد شوي راح تشوف عليه إشي، شوي بس هيك عايشه أنت
شوي يمشي معه في الحياة، راح تشوف منه أول موقف ثاني موقف إيه شو هالمشايخ، شو هالشيخ. فطلع بيجي اللي وراه في أخرى واحد اسمه يوسف مثلا صلى ركعتين، شيخ يوسف شيخ يوسف كل شيخ يوسف شيخ يوسف شيخ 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 شيخ. بعد شوي بتشوف منه موقف، ما هو طبيعي، ما هو مش شيخ بس انت لبسته كلمة شيخ. بعدين شو صرت تعمل؟ صرت تلوم عليها، صرت موقف له الشيوخ خي الشيوخ والشيوخ الثاني الثالث. بعدين بطلت تآمن ولا بشيء. هو حقيقة بتآمنش فيهم، هم اللي انت آمنت فيهم اللي لبستهم كلمة شيخ. هذول ناس عاديين، هذول مش مشايخ. كان مين أكلها؟ مين ورد في الموضوع وراح في عرواهم ودمرنا الدنيا عليه؟ المشايخ الحقيقيين، إنسان ورع زاهد محترم صاحب علم ووقار، راح اندعس. كيف دعسناه؟ لأن أعطينا كلمة شيخ لحدا بيستاهلش. لما أجل اللي بيستاهل مالكيلوش محل. فصرنا نقول يلعن أبو أحسن لحية خيط خفش إلا من المشايخ. لذلك عن جد إحنا دمرنا الدنيا، وجعلنا برضو بنفس الوقت فرعين في الموضوع. جعلنا الشيخ إنسان مش عادي، حتى وإن كان راسخ في العلم فهو إنسان عادي يا رجل. هو إنسان عادي عنده أحاسيسه وعنده أخطاءه. ما هو لو ما كان عنده أخطاء كان ربنا صنفه من الأنبياء يعني. لذلك بلاش نخلط يا محمد. مش أي حدا شفناه نسأله أنت شيخ ولا لا، لأنك راح تلاقي كثير ناس متصيدين وكثير ناس مستنيين لك إياها. ليه؟ عمل لك إياها تعرف، تروح بدك تعمل معه صفقة أو شيء. أنا بحب المشايخ عشان تكون عارف، أقول لك إياها بوضوح. أنا إنسان بحبهم، أنا مش منهم، تمام؟ أنا مش شيخ ومش منهم، بس أنا بحبهم. بس مين اللي قلت لك عنهم مشايخ؟ أما تقول لي شيء واحد طولت لحيته شوي مش فاضي يحلكها، ولا قاعد قرأ له آيتين، ولا دمع لك، ولا هذا بآمنش فيه أنا كله يعني. بخشش مخي وما بقولش عنهم شيخ أصلا، ولا يعني ولا هالكد بشوف فيهم شيء كبير. شوف صديقي محمد وباقي الأصدقاء الجميع، خليكم دقيقين ومركزين في اللي بقوله عن جد كلمة عشان لا أفهم غلط وانتم ما تفهموش غلط. الموضوع حساس، موضوع ممكن تفوتوا فيه في النار. والله تطعن في ناس عابدة زاهدة بفوت النار، اوعك. وبنفس الوقت تعطي أهمية لناس بتستاهلش وتكبر فيهم، بتدمر في مجتمعك وممكن يدمرك. خلينا دقيقين. بعرف انه ممكن الشيء يكون يعني ملخبط داخل في بعضه، وهو فعلا لخبط الدنيا. فاحنا بنحب المشايخ، ولكن مش كل اللي بيصلوا مشايخ، و99.9 مش مشايخ. هذول ناس عاديين. هذا بني ادم اهتدى، بكره بيقوم من النوم بكره بيصلي له ركعتين صار الشيخ فلان. طب وشو مع البنات اللي بحكي معهن؟ شو نعمل؟ مو الشيخ فلان بس بعده بيحكي مع بنات، امبارح بده يصلي، بعده بيعمل ما بعرف، بعده في عنده كوارث اللي بيعملها ما تخلى عنها. بدخن الزلمة، بحشش، فيش ناس بتحشش وبتقرر تصير تصلي بس بقدرش يدشر من ثاني يوم، بده وقت. طيب شو مع الشيخ هذا اللي انت بتقول له يا شيخ فلان، دخل المسجد شفته بصلي، يا شيخ كيف حالك يا شيخ؟ الحمد لله. بعد فترة يومين ثلاثة كم يوم اسبوع وانت مارك هيك بالليل كيتو قاعد بحشش. تعرف شو بتقول بتقولش انت عن ابو الحشاش، عن ابو المشايخ. اذا ما انت لبسته ليش نطول فيها؟ تمام، اتوقع انها وضحت الفكرة. النقطة الثانية اللي احنا قلنا عنها، شوف انت بتروح تقرأ قرآن وبتصور لنا ليش؟ اولا يا محمد، يعني انا اعتقد وبسمعها كثير من الناس، واظن وتنساش انا دارس موسيقى، يعني أنا بفهم في الأصوات إلى حد ما، فبعرف الفرق بين الأصوات والمقامات والقدرات الصوتية كيف تتكون. فالله سبحانه وتعالى وهبني صوت حسن. هذا الصوت الحسن واحد من الثنتين، يا بتستعملوش يا بتستعملوا. بعد ما تستعملوا يا بتستعملوا بالحق وبالخير، يا بتستعملوا بالباطل والشر. فأفضل ما بتستعملوا في شيء هو الإصلاح، ولا يصلح القلوب مثل القرآن. لذلك أنا أقرأ، ما بعرف وين بموت، اليوم بكرة بعد سنة سنتين، بس في يوم بدي أموت هذول بوقفوا معي اللي أنا قرأتهم. يعني هاي الصفحات والقراءات راح توقف معي في يوم من الأيام. فمن هذا الباب أنا بقرأ،
أحاول إني أشجع أي حدا صوته حسن إنه يقرأ القرآن، وبنفس الوقت أنا لاقيها يعني دافع بإني أستمر بالفيديوهات، وفي كل فيديو بنقرأ فيه القرآن إذا أنت منتبه بنحكي لنا معلومة هون ولا هون، فالقرآن صار يربطنا. وفي كلمة جميلة جدا جدا جدا، يعني هيك حكمة أنا أو جملة تسمى: ما زاحم القرآن شيئا إلا زاده بركة. أي شيء بدخل فيه القرآن، انتبه، أي شيء بدخل في القرآن بزيده بركة. لذلك حاول كيف ما أجت تدخله في شيء، وين أي موضوع في شغلك دخل القرآن. يعني مش وانت تعمل صفقة قال الله تعالى عشان تورينك انت خاشع ودموعك للركب، لا، دخله في مجال عملك. خذ آية وطبقها مثلا في وقتك، ابدأ يومك الصبح مع القرآن وانهي مع القرآن. خلال أي شيء شغل نفسك في القرآن بيزيدوا بركة، غير الأجر بيزيدوا بركة. فاهم إن أنا أستفيد وأنتوا تستفيدوا، أنا بإذن الله تعالى أكتسب الحسنات وأنتوا بنفس الوقت تكتسبوا الحسنات، منه أنتوا بتاخذوا معلومات ومنه برضه أنا بتعلم أشياء وأنا أروح وأجي. طيب ننتقل للأخير، وأنا بالنسبة إلي هو المهم. أنا إيش أنا يا محمد، إذا بتأخذ لفة في قناتي راح تشوف إني سائق موتورسيكل. والموتورسيكل اللي بسوقه، يعني الموتور أنا بسميه بس عشان هيك توضح، الدراجة النارية اللي أنا بسوقها هي من الأضخم في العالم وعابر للقارات، وبتفيدني كثير في الأسفار، وبصور عليها، وبإذن الله تعالى راح يكون لنا فلوجات كثيرة فيها، وراح يكون لنا فيها سفر ومتعة ونتعرف على أماكن كثيرة. شوف هذا المقطع، يعني مش سيارة أو مش بس مشي، لا، احنا ممكن نتجول في الموتور فنشوف أشياء أكثر، أو نوصل لأماكن اللي هي ما بيوصلها بشكل عام السيارات، مثل اللي احنا فيه مثلا مش ممكن السيارة توصله، فوصلنا في الموتور. هامسي شو عامل هسه لحاله؟ والله العظيم إنه جبار. هامسي عالشباك، هامسي ولا لا؟ طيب ايش بتسميني هون؟ انا فلوجر. راح اكمل لك. شوف هذا المقطع اللي بدي اوريك اياه بعد شوي، يناقش في المجتمع قضية هامة جدا. لو اصاب اي بيت ابتلاء القتل بتظل الحسرة فيه الى يوم القيامة. ما في اصعب من انه يقتل انسان في بيت، ولذلك عقوبة القاتل عند الله ترى فيها تشديد مش عادي. فهذا المقطع يناقش هاي القضية. وحرقت قلبا خنت عهدا دون أي وجل، أي حقد هذا؟ كيف جرؤت؟ لماذا هدمت آمالي؟ كيف لا تبالي؟ بدموع وحزن أنت لست بشر، بدموع وحزن أنت لست بشر. هل يرضيك وصمة عار كتب بلون الدم؟ فسيشقيك دمع طفل مزج بصرخة ربي بهم أعلم. هذا فلوج؟ لا. طيب هذا المقطع يظهر للعالم مأساة شعب كامل وأسرى وظلم واضطهاد، وبحاول من خلاله أوصل صوت المظلومين بأكثر طريقة أراها حساسة وتلامسه. كنت أمضي بينكم وأنا اليوم أسير، لست أدري ما يكون، تسرق الأيام عمري خلف قضبان السجود. طيف آمالي بعيد والأسى من كل لون، والأسى من كل لون.
هذا المقطع من كليب اسمه لم أكن. لما تشوف الكليب كله تفهم عن شو. طيب أسألك سؤال، هذا مقرئ قرآن بيعمل هيك مقطع؟ جرب أن تقف بباب الله وتشكو الهم إليه، أن تهجر دنياك وتترك أمر التدبير يعلم. جرب أن تقف بباب الله وتشكو الهم إليه، أن تهجر دنياك وتترك أمر التدبير. لا، يعني لا فلوجر ولا قارئ قرآن، صح؟ هذا اللي كنت بدي أوصل لك إياه يا محمد، إني أنا ولا واحد من هذول، بس أنا كل هذول اللي أنت ذكرتهم. O Filistinliler nerede? Onların camisini neden kormuyorlar? Ya Filistinliler hiçbir yol bırakmadılar. 73 senedir canlarını fida ediyorlar. Cehennemi yaşıyorlar. Ey بتقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وما تفعلوا من خير تجدوه عند الله. وما تفعلوا من خير، شوف كل الخير، أي خير تعمله، وما تفعلوا من خير تجدوه عند الله. وين بتقدر تعمل خير اعمل، لوطنك اعمل، للمستضعفين اعمل، لدينك اعمل، لنفسك اعمل. تفهم بالسياحة وبتقدر تنصح الناس كيف تسافر برخيص وكيف تدبر أمورها اعمل. صوتك حلو اعمل، وحبب الناس في دينك وذكر الناس في قضايا هامة اعمل. وما تفعلوا من خير تجدوه عند الله. إياك تعمل في مجال معين وبس، هو إياك تفوت فرصة ولا تفوت ثانية. اعمل، اللي قال تجدوه عند الله هو الله نفسه، مش راح يخلف الوعد. بتمنى اني جاوبتك يا محمد. اهم شيء تعرف اني انا ما ضايقتش، ما زعلتش من سؤالك، بل بالعكس فتحت لي مجال اني اعرف بنفسي. اصدقائي انا صراحة جدا سعيد، كتها فرصة هيك اني احكي لكم واتقرب منكم بزيادة. اذا عندكم اي سؤال او اي موضوع حابين نحكي فيه اكتبوا لي في التعليقات. بتمنى اذا عجبكم الفيديو تعطوا لايك، لو مخالفيني في اي جزئية في الفيديو اكتبوا لي في التعليقات، بتقبل وانا فعلا اقرأ التعليقات كلها، ما في تعليق بفوتني. هذا هو اصدقائي، السلام عليكم.